السلام عليكم. كلشي مزيان هانيه. اليوم نهضر لكم على واحد الطريقه بارمي الطرق اللي يمكن لك تدفع بهم لكندا. الا هي فيزا ايتيديون. شحال من واحد باغي يجي لكندا وليميغراسيون تيشوف انها طويله بزاف اولا فهمتيني لي بوين ديالو ما قادينش باش يدفع. دوكو يمكن ليه يدفع ايتيديون. غير هي باش تدفع فيزا ايتيديون كاين بزاف د الحوايج اللي خاص الواحد يعرفهم، حيت كاين اللي كيدفع افيك مويان دي مويان قلال وكتقبل ليه الفيزا، وكاين اللي كيدفع افيك دي مويان بزاف وما كتقبلش ليه. الواحد باش يدفع فيزا ايتيديون خاصو يعرف انه الدوسي خاصو يكون مقاد مزيان في بزاف ديال الجوانب اللي خاص واحد يرد ليها البال. اول حاجه انه سي بوسيبل الواحد يدير الورقات ديالو اترافير فيزا ايتيديون، ولكن ماشي اي ايتود. كاين واحد لو ديبلوم هنا سكون ابل ديبلوم دي او بي. الدبلوم دي او بي هو الوحيد يمكن لك دير به الوراقي هنايا في كندا. كتقرا واحد العامين، كتاخذ واحد نقول واحد الحرفه ولا فهمتي بروفيسيون، وكتدفع به الوراقي ديالك. دوكو الا جيتي بواحد ديبلوم واحد اخر ما يمكنلكش دير به الوراقي. دوكو الناس يمكن لهم يتقيدوا من المغرب في هاد دي او بي. كاينين دو زيكول اللي معروفين بزاف هنايا كيجيو المغاربه بزاف، حتى لي تونيزيان ولي زالجيريان، اللي هي افيرون والتيكار. تيكار زايده شويه في الثمن على ود افيرون، ولكن المغاربه ديالنا كيمشيو لها بزاف حيت هي ديال واحد المغربي وتيقول لك كتهلاو في النقاط انسي دو سويت. الانسكريبسيون كدار من المغرب، كتانسكريا ويمكن لك تجي. غير هي دانييرمون سمعت، ولكن سي با كونفيرمي، سي كو ما يمكنلكش تجي باغ اكزومبل تقيد في اليونيفرسيتي وتا تجي لهنا عاد تقلبها. حيت هذا باغمي لي زانكونفينيون علاش الفيزا كترفيزا، باسكو كتلقى الواحد عنده ان تري بون ديبلوم في المغرب كنقولوا باك بلس 5، ولكن كيدفع هنايا في كندا كيدفع الدي او بي. الدي او بي عندنا في المغرب كي بحال تقول التكنيسيان اللي بنيفو باك. هنا كتكون الفيزا ريفوزي باسكو تيقول لك هاد السيد جاي على ود الوراقي، ولكن سا ريست ا كونفيرمي باسكو يلا قال لي واحد الدري انه دارها، يعني تقيد في اليونيفرسيتي من المغرب وحتى جا لهنايا عاد قلبها. هاد لي زيكول هادو كيديروا تقريبا نقول عامين، يعني دي موا في دي موا كيديروا قول شي 20000 دولار ولا 19000 دولار، دونك واحد 14 مليون اللي كتقام عليك هنايا اوتو ايتيديون اترونجي. دي كل واحد كيدير لانسكريبسيون ديالو وكيجي لهنايا. هادوك الناس اللي عندهم ديبلوم مزيان نقولوا باك بلس 5 سي بريفيرابل كيدوزو اترافير اون انسكريبسيون في اليونيفرسيتي وعاد كيجيو لهنايا كيقلبوها للدي او بي. وفي حال تما قلب الواحد مزيان ولقى انا سي با بوسيبل، سي كو ما يمكنلكش تقلبها، دونك تو نا با لو شوا كتدفع في يونيفرسيتي وكتجي تقرا فهمتينا واحد البروغرام ديالك خفيف بزاف لو بلو شنو نقولك لو بلو رابيد بوسيبل، وكتقلبها من بعد دو بي كتقام غالي باش دير الورقات ديالك، ولكن الواحد فان كونت تيديرهم. دونك هذا سا كونسيرن لي زيكول اللي قلت لكم هنايا بارابور دي او بي. دي او بي كاين في الانفورماتيك، كاين ديسان باتيمون، كاين الميكانيك، كل واحد فين شنو كيبغى. ديك التكار فيها غير الانفورماتيك، فيها البروغرام سوتيان انفورماتيك باش كتاخذ الدبلوم ديالك دو بي. مورا ابري 2 ans وكتدفع الورقات ديالك وكتكون ديك الساعه ريزيدون بحالك بحال اي ريزيدون هنايا. الوغ ثاني حاجه علاش الدوسي كيترفوزا ملي كتدفع فيزا ايتيديون. هنا الواحد اللي كاين ان ديبا كبير بزاف باش الواحد يعرف لي الجوانب كامله على هاد فيزا ايتيديون. اول حاجه تيكون القرايه. كتكون هاد السيد هذا باغ اكزومبل صافي نقول لك 10 سنين وهو يا خدام في المغرب، كيجي واحد النهار كيدفع ايتيديون تيقول لي انت راه باينه باغي فهمتيني غير الورقات ديالك ما يمكنلكش نعطيك فيزا. اولا فهمتيني عنده ان تري بون ديبلوم في المغرب باك بلس 5 وكيجي هنا كيدفع دو بي، تيقولوا كيفاش هاد السيد هذا انجينيور وعيقرا دو بي ما جاتش، دونك هذا باينه باغي غير يجي هنايا. والثالث حاجه اللي هي الضمانه. الوغ الضمانه سي ان تري غران ديبا فيه بزاف د الحوايج اللي خاص الواحد يعرفهم باش يتقبل لي الدوسي ديالو. شحال من واحد تيكون عنده لي مويان باغ اكزومبل ناقصين، كيطلب من عمو كيطلب من خالو يمشي ولا اي واحد كيعطيه فهمتيني الفلوس باش كيديرهم في لو كونط. وشحال من واحد تلقى ودينا باش نجي نقرا في كندا شحال خاصني ديال الضمانه. هي ماشي بحال المانيا ولا بحال شي دوله اخرى تقول لك ودي خاصك الضمانه تيل مونطون. هنا ما كيعطيكش راس الخيط. شنو كيديروا في الحساب ديال الضمانه؟ باغ اكزومبل نتا تقرا نقولوا في التيكار ياك ستان اكزومبل اللي هي باغ اكزومبل كتقرا 20000 دولار. شنو كيحسبوا لكم هنا؟ كيشدوا لك هذيك 20000 دولار باغ اكزومبل اللي تي سونسي انك تقراها، هذا في حال ما عندك ان بروغرام ديال عامين، وتيحسبوا لك واحد نقول 1000 دولار ديالك باغ موا.
دونك كدير باغ اكزومبل $100 كضربها في قول في 12 موا فوا 2 يعني في حساب عامين، وعاد زائد $20,000 ديال القرايه، وعاد كيزيدوا على شي حاجه خفيفه اللي كتجيك واحد قول واحد واش شي 45,000 ولا شي 50,000، قول واحد 40 مليون مغربيه اللي خاص تكون في الكونت باش عاد ديك الساعه تيقول لك اودي هاد السيد واش نقدروا نعطيه ولا ما نعطيوش. هما كيشوفوا لي 6 ديرني موا في الكونت ديالك شحال من واحد شنو كيدير، اودي كيدبر فلوس من عند عمو من عند خالو من عند الناس اللي كيعرفهم دايرين فيهم الثقه، وكيجي حتى الشهر السادس وتيحط ديك الساعه حتى الشهر السادس وتيحط نورمالمون تيحط الفلوس في الكونت. رانا فاش كيحط لي 6 ديرني موا تلقاو ليه الخمس شهور الاولى ما فيها والو، والشهر السادس فيه فهمتيني فيه الفلوس او دونك سي ريفوزي. هذاك الشيء علاش ما تيكون هذا باين انه طالب فلوس، حتى ما ولاو تيعاقوا ولا كيقول لك اودي الناس ولاو كيعرفوا الناس كيطلبوا باغ اكزومبل صحابهم وعائلاتهم من ناحيه الفلوس، مي كتجي باينه. يعني ضروري فهمتيني واحد كيشد ديك الفلوس خاصو يخليها ضروري واحد 6 موا في الكونت وعاد كيدفع بها ديك الساعه فيزا اتيديون. ومالغري سا واخا نقول ديك 40 كاينه، ولكن حتى لي موان خصهم يكونوا باغ اكزومبل الصالير د الوالدين تيكون كاين، ما تكونش قضيه فهمتيني مزيره بزاف. حيت نتوما كيحسبوا واحد القضيه تيقول لك هذا السيد لا قدر الله ما وقعت لي شي حاجه انا في كندا هو تيقدر يداوى، حيت هي كتسمى انت اتيديون اترونجي. الا وقعت لك شي حاجه تو سكي سونتي غالي بزاف، اوبيراسيون غالي بزاف فهمتيني، كتقام غاليه تو سكي سونتي. ديكو كيشوفوا حتى لي موان ديال لا فامي واش يقدروا يصيفطوا ليه فلوس بيان سور باش يداوى لا قدر الله وقعت ليه شي حاجه. كاين اللي عنده لي موان وكيحطهم باغ اكزومبل في الكونت، تيقول لك ودي عنده باغ اكزومبل نقولوا 600 مليون، هذا سي ان اكزومبل، انا كنجون دي شيفري وازار 600 مليون في الكونت، ولكن سي ريفوزي. الا عندك الفلوس في الكونت بزاف خاصك تجوستيفي الفلوس ديالك. باغ اكزومبل كتقول لهم هذا المونطون راه عندي باغ اكزومبل في الكونت، ولكن كدير واحد لا بتيت لاتر فوالا هذا المونطون هذا راه بحال دابا الوالد ديالي راه جاه من باغ اكزومبل ديبار اونتيسيبي ديال الخدمه، اولا بعدنا واحد البلاد هادي، اولا بعدنا واحد لابارتمون، اولا بعدنا كتجوستيفي داك الفلوس اللي عندك في الكونت. حيت هما كيعرفوا هاد القضيه ديال الحق راه كيجمعوا الفلوس مع عند احبابهم مع عند خوالهم وداكشي ولا عمامهم، تيحطوهم في الكونت وكيستوكيوهم 6 موا. هذه معروفه، ولاو تيعيقوا ماشي بحال شحال هذيك كيشوفوا الفلوس بزاف كيعطيو فيزا اتيديون. هادشي علاش كتلقى واحد عنده 40 مليون داز ليه الفيزا، وواحد عنده باغ اكزومبل 600 مليون وفيزا ريفوزي، ما باسكو ني با جوستيفي لي مويان. دونك واحد المونطون تيكون طالع تلقى في الكونت ديالك بلوس كو 6 موا، سي تو بو لو جوستيفي لو جوستيفي، ولكن هما ما كيدخلوش في التفاصيل زعما فهمتيني يعطينا الوثائق اولا هادي كتجوستيفي اللي كانت شي وثيقه سي بريفيرابل وكتدفع اتيديون ديالك. عندك ان تري بون ديبلوم كتدفع في اليونيفرسيتي وديك الساعه كتزيد هنا وكتقلبها. او بيغ دو كالا قلب واحد في لو سيت ديال ليميغراسيون ولقى ان القضيه مابقاتش باسكو يلا ولا جديده، يدفع ديك الساعه اتيديون في اليونيفرسيتي يكمل البروغرام ديالو ومن بعد يقلبها فهمتيني دي بي لا بغا باش ياخذ الورقات ديالو. سينو يقدر يبقى في كندا عنده بيرمي ديال ترافاي انه خدام عادي. دونك هادو هما لي غران تيتر بارابور فيزا اتيديون. الواحد كيدفعها كتخرج فيت في ميم با فهمتيني شهر كيجاوبوك وكيديبلاصا هنايا. فهاد بروسيدور خاصك دوموندي واحد لو سي ا كيو، هذا كيعطيوه لك فاسيلمون كاش مشكل، و بيرمي ديتود اللي كتاخذو في الايروبور اون فوا كتجي. ولكن الفيزا هي لو بلو امبورطون، خاص يكونوا هاد الجوانب كاملين متوفره باش واحد كي اكسبتيو ليه الفيزا ديالو. و دي بي الا كان الواحد فهمتيني متبع القرايه ديالو باغ اكزومبل يلاه خرج من القرايه هذه واحد العام ولا عامين يقدر يدفعوا ما كاين حتى شي مشكل، غير ما يكونش عندك ان باك بلس 5 وتدفع دو بي مفروشه بزاف. يعني الدوسي خاصو يكون سوليد، خاصو يكون فهمتيني مقاد من الجوانب كامله باش ديك الساعه تكون ضامن الفيزا. هادشي علاش كتلقى في لي فوروم كتلقى كيقول لك اودي انا عندي فهمتيني 600 مليون 700 مليون ما قبلوش ليا. واي حاجه اي بيان عند مالي الدار يمكن لك تدخلو ما كاين حتى شي مشكل. عندنا باغ اكزومبل بلاد هنا، عندنا طوموبيل هنا، عندنا دار هنا، عندنا الكونت هنا، عندنا فلان هنا، وعندي عمي ولا ولد عمتي فهمتي باغ اكزومبل في كندا يقدر يعاونني. وهادشي كامل اي حاجه كاينه فيها ان بلوس ان بوين بوزيتيف كتحطها في الدوسي. بارابور الضمانه الا عندك شي واحد في كندا كيجيك سي بوسيبل يضمنك. باغ كونطخ الا كان في المغرب خاص يكون الوالد ديالك او الوالده ديالك. دونك هادشي اللي كاين لي زامي. دونك بروشينمون ندير واحد الفيديو على لي كونطرا، شحال واحد كيسولني عليهم. بروشينمون نحطو في يوتيوب. يلا سيدنا شكرا اي بون شانس بور تو الموند.